حلاتكم؟ اليوم بلشت رحلتي أنا وزوجي من مطار أمستردام لقطر، وبعدين إن شاء الله على سوريا. تابعونا. وصلنا على مطار الدوحة. هو مطار الدوحة، أحلى مطارات العالم. وصلنا مطار الشام، طلعنا من مطار الشام، الحمد لله على سلامتنا. الأردن أحسن، أحسن. شو السيارة حجي؟ الحمد لله وصلت على بيتي، فرجيكم إطلالة. حسبي الله. سوق قديم كتير، بس فيه كل شي السوق. شو بتحبوا؟ شو بتحبي؟ لا. وفعلا هو سوق طويل. هيك. بس كأنه أختي ما فاتحين لسه السوق، لسه السوق مسكر. احنا طالعين بكير. أنا اليوم جيت على السوق أبحبل، كنت على هالمحل بدي أجيب أغراض للبيت. شوف المحل فيه كل شي عنده، من صحون، زبادي، أدوات منزلية. صوري من فوق من تحت. بس انا لا طالع. لا ما حطالع. شو بدكم عنده؟ منظفات، سائل جلي، معطرات. معطرات، شو بدكم؟ سوق بحبل. أنا وأختي نفطر فطاير، في جبنة عنده، سبانخ عنده، شوف عنده كل شيء بالطريق. نحن بالميدان منطقة الغواص. الصبح تسوقت بأبحبل، هلا طلعت على الميدان. رايحين عند أمية كلاس. كل شيء بتنفع. كل شيء شو بتحبوا تعالوا عند أمية. هلا طلعنا من الميدان ورايحين على ساحة الأمور. هلا وصلنا على ساحة الأمور. حنعمل فتلة بالشام ونرجع على البيت. هلا رحنا قلعة المهاجرين. اليوم جولتنا خلصت، إن شاء الله الأيامات القادمة كمان في جولات كتير حلوة. تابعوني، وإن عجبكم الفيديو.